عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى لكم عام سعيد ان شاء الله، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا وطوالة الاعمار يا رب العالمين، ويشفي كل مريض يا رب. اذا ديتكم معايا اليوم المحلات اينو الكبرى تاع les vêtements تاع الاطفال، ملابس الخاصة بالاطفال. كانوا دايرين شوية promotion. هنايا les pulls هذو تاع الصيف شوية يعني خفاف. كاين هذو سراول تاع جينز ما شاء الله، دايرينهم غير ب100,000، كانوا 150,000، 160,000، حاطينهم 100,000. أنا شريت واحد لوليدي خبيته يعني لحيانا ربي منا للعيد. 100,000 يعني ما تلقايهش في أي بلاصة، يعني سومة بزاف هايلة. كاين حوايج ما شاء الله، كاين على حسب السومة. كيما هذو les survêts تاني شابين بزاف، بصح شوية يعني كانوا 335,000، حاطينهم promotion 250,000. خفيفة شوية يعني ماهيش تاع هذا الوقت بارد. هادو تريكوات تاني بزاف بزاف شابين و coton. هنايا les survêts هادو مع jogging ثاني 120,000، بزاف هايلين. les jogging هادو كامل 120,000 ومقطنين يعني تاع شتا ما شاء الله. les tricots peau 30,000، كاين 30,000، كاين 40,000 تاع الكبار شوية. هذه la veste 150,000 ثاني تصلح للعيد يعني هايلة. هذه 125,000، كانت 195,000. ال pull هذا 100,000، هذو كامل هذا 120,000، يعني نقصوا لهم داروا لهم كامل promotion. يعني اللي تعرف محلات اينو المتواجدة بولاية البويرة. هنايا هذا ال côté تاع تفسوت، هذو les pulls كامل يعني هنايا رخاص. هذا 99,000، يعني خفيف شوية ماهوش تاع هذا الوقت اللي يلزم يلبس شوية تحته ولا مع veste شوية خشينه. هذا 100,000 سروال ثاني. انا في هذو ما لقيتش قد وليدي. كانوا دايرين يعني promotion ما شاء الله. ضربنا دورة شوية خفيفة برك، بما انه يعني كنا شوية عيانين مرض كي انا كي الزوج. ربي يجيب لنا الشفاء ان شاء الله ويشفي جميع مرضى المسلمين. يعني دورة خفيفة برك ورجعنا للدار. هذو les jogging كامل 120,000 وما شاء الله خشان يعني تاع ثلج تاع برد، يدفوا تحت la veste بزاف هايلين. نخليكم مع هذو المقاطع تفرجوا فيهم. هنايا كملنا من ال côté تاع الملابس. هذا ال côté هنايا تاع الجوارب اعزكم الله تاع الاطفال، ما كانش كاين داروه جديد. مع هذو les vêtements لي منا ثاني داروهم جدد. هذا ال côté ما كانش كاين زادوه. اذا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى لكم ان شاء الله عام جديد يدخل عليكم ان شاء الله غير بالصحة والهنا يا رب العالمين، ويشفي كل مريض اللهم امين. نخليكم مع مقاطع هذه الفيديو للاستمتاع. تهلاو في روحتكم، مع السلامة. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي، لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. شوفوا هنايا بالنسبة لل côté تاع les pâtes، انا ديت كانت خصني مقارون و vermicelle، وديت المردود، كاين اللي يقولوا الحسوه محمصه ولا واش تقولوا لها، يعني ديت paquet منها. هادو هنايا des vêtements تاع اطفال تاني ما شاء الله، 400 et quelques. هذا ال côté تاع الالعاب تاع الاطفال تاني شوية غاليين. وهنايا les survêts هادو تاع بنات بزاف شابين، هنايا هادو 185,000، mais كان كاين côté من هي، ثاني ولا غير شابين coton. انا شريت وحده لبنتي دايرينو 100,000 promotion، لقيت غير couleur وحده parce que الاخرين ما كاش l'âge تاعها، رفدوهم كامل. شوفوا هذه تاع عيد بزاف شابه، veste jeans 185,000. وهنا كنا راجعين للدار، كملنا القضية نتاعنا، كنا مولين الدار الحمد لله. تهلاو في رواحتكم، الى اللقاء.